ايه ده؟ ايه اللي شايفه ده؟ الواد ده شكله معاه حبي فلوس في جيبه. نروح اعمل على نصيبي عليه زي كل مره ما بعملها على الناس. بقول لك يا باشا، العربيه دي بتاعتك يا باشا؟ اه يا حبيبي بتاعتي. عايز حاجه يا حبيبي؟ ماشي يا باشا. رضيه بقى يا باشا باي حاجه يا باشا. هو انت بتمسحها بمزاجك يا حبيبي؟ ماشي اراضيك بس عشان انت عيل صغير. امسك يا حبيبي. حبيبي يا لهوي، 400 جنيه بس يا باشا؟ 400 جنيه؟ ده انت بسم الله ما شاء الله في ايدك ايه علافات. خد يا عم يلا. انا عايز ايه دي الام بقى. خد عايز اغير الشبشب. خد. عايز اجيب تليفون جديد. شكرا يا باشا، ربنا يخليك. اتكل على الله يا حبيبي. روح بقى انا اجيب عيد الام لامي. دول 3000 جنيه وانا امبارح عملت 5000 جنيه كده اوديت النهارده. عايزين بقى نشتغل شغلنا حاليا. الراجل اللي بره ده يجي يزعق لي صاحب الشغل. ماشي يا اسطى بالليل هبقى عدى عليك. يلا سلام. السلام عليكم. بقول لك يا حبيبي عايز بقى هديه كده على ذوقك لست الكل. يا عم حلو كده تحت امرك. ايه؟ حلو كده تحت امرك. ماشي يا حبيبي بقى ايدي بقى هديه كده على ذوقك. ماشي يا عم تعالى. حبيبي ماشي يابا جاي. حلوه دي بكام؟ 300 جنيه. هاتها لي يلا. ماشي. ايه ده؟ الواد ده كان بيمسح عربيات الصبح. انت مالك انت يا عم؟ الواد ده انت بتنصب عليا انا؟ ايه ده انت؟ انت بتنصب عليا انا؟ يا عم انا شغال في محل ازاز. احطها في البوتاجاز. تعالى يابا تعالى.